أهلين يا ميت مرحبا. أهلين بزقرتي. هلا فاضل. يا ميت أهلين وسهلين. خير إن شاء الله، جاينا بالليل. إيه والله يا زقرتي، بصراحة في عندي شاب هربان مني ودريت إنه متخبي عنكم بالقشلة. قصدك ياسين الفتاح؟ هو بتعرف وين هو؟ طبعا بعرف. دخيلك مشان الله طمني عليه. شايف الكنيسة؟ إيه ياسين جواتها. لوين يا نوري؟ رايح اشرب من دمه لهالواطي. دخت السبع دخات لحتى لقيته يا زقرتي. بس ياسين بحمايتي وانا اعطيته الامان. انا بشبابي ما تراجعت عن حمايتي لحدا. بدك ياني هلا اتراجع؟ شلون يعني يا زقرتي؟ شايف الخط يا ابو فاضل؟ هذا الخط اذا تخطيته ما راح يحصل طيب. هي القشلة وباب شرقي والإيمرية كلن قدامك، وإمتى ما حبيت تجي تشرب شاي أو قهوة عندي يا ميت مرحبا. وإذا حبيت تزور حدا كمان هون يا أهلا وسهلا وميت مرحبا فوقن. يعني الصدر إلك والعتبة إلنا. وإذا بدك ولد من أولادي لعيونك يا أبو فاضل. بس ياسين بحمايتي وتحت رعايتي، يلي بيقرب عليه كأنه قرب علي. لا يا زعيم لا، مشان الله احكي غيره. قلت لك دخت السبع دخات لحتى لقيته. هذا واحد واطي يا زعيم، ما بصير تعطيه حمايتك. ليش واطي بقى؟ زعيم هذا كشف على حريمي بالقرعة، ضحك على اختي يا زقرتي. لا يا نوري، ياسين ما لعب على اختك. ياسين بحبها لاختك، والحب له عيب وله حرام. بجوز غلط لانه ما اجى وطلب ايدها منك، وكمان بجوز غلط لانه كان يشوفها مع الاسطوح. بس هيك اغلاط ما بصير ينقتل مشان الواحد. ياسين بحبها لاختك وشاريها وبده يتجوزها. لا يا زقرتي ما فشار. هذا حقك، هي اختك وما فيني انا اجبرك انك تجوزه اياها. بس ياسين شاب طيب ومؤدب ومربى وبيحبك كمان، وما رح تلاقي احسن منه لاختك. انا ما كنت بدالك كنت بجوزهم اليوم قبل بكره، وانت بتعرف ليش. يا زقرتي بتعرف هذا ياسين اللي انت اعطيه حمايتك مين بيكون؟ مين؟ ابن خالته لواطي اللي قتل عمي، اللي قتل كبيرنا يا زقرتي، اللي قتل زعيمنا. شلون انت بتعطيه حمايتك؟ شلون؟ اول شي عبود ما هو واطي. عبود زلمه قبضاي وزقرت ومدوخ الفرنساويين، وكل يوم عم يقتل منهم 4 5 الله بيعلم قديش. ثاني شي انا اعطيته الامان لياسين لانه ابن خالته لعبود. هيك لكان يا زقرتي. انا ما بدي اياك تزعل مني، وانت بتعرف انا قديش بعزك. بس اني سلمك ياسين لا. خاطرك يا زعيم. طب فاضل، بدي احكي معك كلمة قبل ما تمشي. روح دور على اللي قتل عمك ابو شكري، وحاجة تظلمه لعبود اتركه بحاله. شو بتقصد يا زقرتي؟ بعدين تفهم. طيب ان شاء الله صحتين يا عبد السليم.